كلها يعني خضراء، وأنا قلت أني سوف أبني بيت أنا وأختي الكبيرة، كل واحد يأخذ طابق، بابا ميت وأنا وأختي متزوجات. يا سلام يا سلام. أولا هذه الرؤيا تدل أختي الكريمة على أن والدك أحسن التربية. ثانيا، عندما يهدي الميت شيئا فهو مستحب، فإهداء الميت يعبر في المنام عن رزق يأتي للعبد من حيث لا يحتسب. فإذا أعطى الميت ثيابا فمستحب، إذا أعطى الحي، إذا أعطاه مال مستحب. شوفي بقى أبوك يعطاكوا قطعة أرض في المنام وخضرة خضرة، هذا والله أعلى وأعلم. ربما فعلا يأتيكم أرض سبحان الله، إن شاء الله عقار، آمين، يفتح عليكم بتجارة، يفتح عليكم بعمل بدخل. عطية الميت مستحبة في المنام، خاصة لو كانت من الأبوين أو الجدين، لأن الأبوين أكثر ناس يحبوا أولادهم يكونوا أحسن منهم حتى وإن كانوا ميتين أو على قيد الحياة. يقول الشاعر أحمد شوقي: وإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هم الرحماء. أبشر إن شاء الله يأتيك الخير أنت وأختك، لأن رؤية جميلة حقيقة. نعم.